أحمد من العراق، تفضل يا أحمد. الو. أهلا يا أحمد. مرحبا. مرحبتين، أهلا وسهلا. شلونك شيخنا؟ أهلا وسهلا، تفضل يا أحمد. شلون صحتك؟ تفضل يا أحمد. الشيخ العرعور اليوم ما يبين. موجود الشيخ. مشتاقين له. اسمعني من الهاتف. ان شاء الله الله يحرقه بنار جهنم. جميل جميل. إيش عندك دعوة ثانية؟ طيب. تمنيت أن واحد منكم يتصل عشان نتناقش معه، لكن دعوة يعني أمثالكم يدعون ليل نهار، ما عندنا مشكلة في ذلك. ولكن تعجب، والله تعجب ليش ما في عندكم واحد يناقش؟ يعني حتى شيوخكم، حتى أنا بعضهم وجد هنا في القناة، تواجد هنا في يعني ألفاظهم قذرة وبذيئة وما أدري وين متربين. يعني أنتم وشيوخكم وين متربين بالضبط؟ بكل صراحة يعني. طب ليش ما أنت بدل ما تدعي الآن، يعني دعائك بالنسبة لي أنا لا يقدم ولا يؤخر، هذا عشان تكون في بالك. والشيخ ما يسمعك ولا يعني ولا تتوقع أنه أنت دعائك ممكن يأثر فيه. لكن السؤال الحقيقة اللي أنا أسألكم إياه، لماذا لا يوجد أحد منكم يناقش بالحجة بالواقع؟ يعني اتصل أنت الآن مرة ثانية وناقشني مثلا، وانا اناقشك بمنطق بدليل بواقع. مثلا انا اناقشك لماذا تذبحون الاطفال في سوريا بالسكاكين؟ لماذا تقفون مع الاسد وهو وجنوده يلعنون الله عز وجل ويدمرون المساجد؟ اسالك مثلا لماذا تغتصبون النساء في سوريا؟ اسالك ايضا سؤال، لماذا حسن نصر الله يدافع عن الاسد بكل ما اوتي من قوه وعقيدتكم اساسا تكفرهم؟ يعني في اسئله كثيره نريد ان نسمع اجابات منك. لو تتصل مره ثانيه وتترك اللعن والادعيه ونتناقش وجها لوجه.